أحمد الله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا ففتح به قلوبا غلفا وعيونا عميا وآذانا سما فأقام به حججا. وأصلي وأسلم على رسوله وآله وصحبه الذين جاهدوا للدين وغاصوا لأجله لججا. ما دامت العيون تبتهج بآيات الله والقلوب تشتفي بمعجز كتابه وتطمئن به ثلجا. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. يا أيها الناس قد جاءكم